الحاجة اللي نحب نقولها للمستمعين، لما يشوف شنو يمشي في باله، هو تعرف السبب الرئيسي شنو هو؟ لكن الافلام المسوده الملوده نتاع البورنو اللي يتفرجوا فيها، لكن اللي يشوف في القضيب طوله ما عادش 80 سم، 90 سم، هو الناسي اللي ضاربينه بالفوتوشوب وضاربينه بال trucage ومزرقين له ونفخينه وعاملين له الواحد، وحتى عملية الفراغ، كي تشوفوا الفرق وصار باكو حليب خارج، معناها شيء هذاك كله trucage، كله trucage، كله trucage. معناها كي تشوف حجم القضيب في فيلم بورنو تقول هذا تنجم تدق به مسمار في حيط، معناها كله كذب، كله كذب وكله trucage وكله معناها صناعة سينماتوغرافيه باش يروجوا بها الافلام، لا اكثر لا اقل. هذاك مش هذاك الواقع نتاع الجنس في العالم. واقع الجنس، واقع القضيب راهو حاجة اخرى، راهو فما des normes، فما دراسات اثبتت. ليلى باش نحي حوايجها، لا مش حوايجها، واحد شو اسمها هذيك، تسميوها؟ شي حاجه. بوليرو، بوليرو، tellement سخنت بالحشمه نتاعها. هو حشم باش يطلبكم، هو عنده مشكل في الحجم الكبير، معناتها اكثر من اللازم، قال لي فماش possibilité نعمل عمليه. ننقص فيها. قال لي إيه؟ قال لي امي ترحمت بيا على حصان وشنو هي. توحمت على حصان امه. والله عقد الراجل يقرب لي من ال famille مسكين، ديما يحكي معايا، قال لي ضاع فيك مشنعتها انت، ضاع فيك مشنعتهم الجماعه. اسمعني، هذا اللي يكون منك نعمل عمليه. اللي يكون منك وامه متوحمه على حصان، تسمع فيا؟ تسمع، تسمع. نسمع فيك. ما نجموش نلقاو له حتى حل، خاطر الحاجة هذيك. خارج تونس ليه، l'Europe ليه. خارج تونس، اللهم امه حيه ولا ميته حاشاك؟ قال لي امه حيه، قال لي مسكين، قال لي انا tellement معناتها نلبس ال cyclisme باش نغطي. ال cyclisme، يلبس سروال عربي، قندليسه عربي وكاهو، شنو المشكل؟ قال لي باش نمشي نرقد معاها، قال لي من تهرب، تخاف مني، فهمت؟ انت ريتو؟ ما ريتش انا. اي لا، جد عليك انت، باش قاعد يفلم عليك، شكون؟ رجعت. هو يحكي، لا sérieusement يحكي، ظهر لي كان يكذب يا استاذ. والله الحكاية دي موجودة راهو في تونس. لا، موجود، اسمع، الاحجام الكبيرة موجودة في العالم اجمع، كما في تونس موجوده. اكثر من اللازم راهو، مش معناتها مش معناها اكثر من اللازم، ما نعرفش انا، كنت تقول اكثر من اللازم معناها شنو؟ ما تراك. مش كما كان يحكي دكتور منصور. قداش هكاك؟ العادة ثم موجوده، موجودة الحكايه. قداش؟ اعطيني. ما عرفتش قداش.